الو الو، هي هي يحيى، هي يحيى، هي يحيى. احكي احكي بدها. الو. مرحبا. اهلا وسهلا. اعطيني احمد. مين احمد؟ انا عارفاني احمد حدك. مين احمد؟ اعطيني اياه. الساعة بقول لها. مين احمد؟ انا عم اقول لك اعطيني اياه. يا اختي مين هو؟ please اعطيني اياه. okay؟ okay بس انت مين؟ انت ما بتعرف مع مين عم تحكي. مع مين بحكي؟ اعطيني احمد. بقول لك مين احمد؟ بتعرف مع مين عم تحكي انت؟ مع مين؟ مع وحدة لبنانية، فهمت؟ هي فصل الخط. كيف بتفصل بوجهي؟ مين هاي المعاقة؟ بعرف. كيف الرجل تفصل بوجه رجل اعمال؟ انت مش رجل اعمال، طفل اعمال. شوفي شو قصة احمد. مين احمد؟ مين احنا؟ وين احنا؟ مين هي بتقول اعطيني يحيى ضروري، بدها احمد. يحيى ضروري بدها احمد. طب ما فيش احمد، انت بتعرف مين احمد هون؟ فيش احمد حتى بس. مين هاي يا يحيى؟ ابراهيم بعرفش مين هاي على فكرة. بس تحكي مع بنات انت؟ ابراهيم انا رجل اعمال.